السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اليوم البنات اختاريت انني نهضر على واحد الوصفه اللي هي زوينه ومفيده في هذا الوقت هذا، خصوصا مع هاد التخوف ديال هاد المرض، الله يستر الله يحفظنا ويحفظكم، ديال كورونا. اختارينا اننا نهضروا على هاد شي حاجه ثقيله من هاد الشيء اللي هو زوين. واحد الوصفه زوينه هي ديال القرنفل. القرنفل فيه عليه فوائد كثيره، ومن بينها يعني هاد الفوائد اللي غادي اختارت اليوم ان ماما هي اللي تهضر عليها. ماما عاودي البنات على. السلام عليكم بناتي حباباتي. الله يجعل هذه الوصفه تكون لكم مباركه مسعوده وتكون فوائد مهمه تدخل عليكم بالخير وبالصحه والسلامه. هو القرنفل صالح لجميع فيه فوائد كثيره، صالح لمرض السعال، صالح لتطويل الشعر، صالح لجميع الاشياء. استعملوا 5 ديال الحبات كل ليله في المطايب كاس، والغد شربوه لمدة 7 أيام يقيكم من أمراض السعال. أما فائدته في الشعر فاجعلوه فيه الغسول، تعرفوا الغسول، ديروا فيه القرنفل وديروا فيه جميع العشوب وبداو تغسلوا به في الحمام، حسن من الشامبوانات كيطيحوا لكم غير شعركم. ومفيد في الشقيقه، غديروه في واحد الشقيقه فيها جميع العشوب ومعها القرنفل، فانه فائدته كثيره. شرحي لهم ماما. هنايا كما كتشوفوا كنديروا القرنفل في الماء طايب وكنخليوه يبات، والغد كنشربوه في الصباح صافي في الصباح ان شاء الله، وكديه مده 7 ايام، وغادي يكون ان شاء الله النتيجه ساره ديالو، غادي يكون لكم بالصحه والسلامه والشفاء والعفو والرحمه. اي والله يحفظكم والله يحفظكم ويجيكم ويجي امتي محمد كلها من جميع الاذى، والله يطول عمركم ويعاونكم ويعينكم على هذه القناه وتكون بركه مسعوده وما تنساوناش. شو هياكم راه شرحت لكم مزيان، وكيف ما قالت لكم راه خصو يتغطى وكيبقى متبقى يغطياه لمده ليله تقريبا، وتشربيه لمده 7 ديال الليالي. البنات كنشكركم وتعاونوا معنا وبارطاجيو وابونيو. والبنات المهم نتلاقاو في وصفه اخرى ان شاء الله تكون مفيده طبعا لينا وليكم.